ازيكم يا حبايب؟ عاملين ايه؟ يا رب جميعا تكونوا بخير. الحمد لله المباراة خلصت وعدت بالتعادل 1-1. بس فعلا البطل الحقيقي اللي الكل مش واخد باله منه هو الفار اللي كان متقمص شخصية روبن هود اللي بيرجع الحقوق لاصحابها. مش عايز اقولك انا احساسي كان عامل ازاي بعد الهدف اللي سجلته ايران في الدقايق الاخيرة. الواحد كان عامل زي اللي ضربته صاعقة وقاعد مبلول، يعني كنت متكهرب ومبلول، وقاعد بقى مترقب اشوف الحكم في النهاية هيحسبها ايه. وخلال الفترة دي اساسا في سيناريوهات عمالة تدور في دماغي، عمال بقول طب احنا هنطلع تالت كده يبقى قدامنا فرنسا او سويسرا او كندا، يعني كده خلاص الماتش الجاي ده اخر ماتش لينا في كاس العالم. ما بدأتش اتنفس ولا ابلع ريقي غير لما الحكم حسب الكرة اوفسايد، اقول لك اه خلاص بقى الشمس بدأت تطلع. احنا لو جينا نفكر كده مع بعض في وضع منتخب مصر وصعودنا تاني المجموعة، هنلاقي ان ده افضل طريق كنا ممكن نمشي فيه. يعني مثلا لو كنا خلصنا المجموعة في المركز الاول كان هيبقى قدامك كوريا الجنوبية او السنغال. عندك مثلا لو خلصتها مركز تالت هيبقى قدامك فرنسا، هيبقى قدامك سويسرا او كندا. فاللي هو يلا يا جدعان بقى احنا هنلم حاجتنا كلها يومين وهنرجع بلدنا. لكن فعلا افضل طريق ممكن ناخده اللي هو المركز التاني اللي وقعنا بالفعل مع استراليا. بس في موضوع مهم عايز اتكلم فيه قبل ما ندخل في مجريات المباراة، فهنرجع كده مع بعض يوم او يومين قبل الماتش، وخصوصا الانوار اللي كانت على فندق منتخب مصر اللي هي لها علاقة بالناس اللي هم لا مؤاخذة. يعني انت دلوقتي في مونديال قطر فلقت دماغنا بحرية الرأي وحرية التعبير عن الرأي، وقعدت تقول ده قطر بلد قمع للحريات وتحط لي ايدك على بقك ومش عارف ايه. طب دلوقتي جاي ان انت تفرض رأيك على ناس انت عارف ان هم مخالفينك في الرأي. طب اشمعنى انت جاي تحتفل بالمهزلة ديت يوم ماتش مصر وايران رغم ان انت عارف ان الناس ديت الحاجات دي ضد مبادئها وضد دينها؟ ولا انت عايز تفرض رأيك بالعافية؟ يعني اللي انت كنت على حد قولك بتعاني منه في قطر جاي تعمله دلوقتي في امريكا؟ عشان بس تعرفوا يا جماعة ان الناس دي بتاعت شعارات كدابة. هو ممكن يقعد يتكلم على حرية الرأي والتعبير، لكن هو من جواه بيبقى عايز يفرض سيطرته وينشر أفكاره بين الناس. فدي تعتبر رسالة صريحة للاعبتنا العرب الموجودة في الخارج، ان انت ما تخافش تعبر عن رأيك او ان انت تدعم قضية بعين، لان هم لو اتحطوا في نفس الموقف ما بيراعوش شعور حد. نرجع بقى لمجريات المباراة. كابتن حسام حسن بدأ المباراة بخطة 4-2-3-1 زي ما كلنا متعودين، بس كان في 4 تغييرات في التشكيلة. رامي ربيعة مكان حمدي فتحي، محمد عبد المنعم كان مكان ياسر إبراهيم، ومحمود صابر مكان مروان عطية، وتريزيجيه نزل مكان مرموش. منتخب إيران بدأ المباراة بتكتل دفاعي في منطقته، فكانت النوايا باينة إن هو يلعب على التحولات السريعة في ظهر منتخبنا الوطني. بس للأسف منتخب مصر ما كانش عنده حلول غير إن هو يودي الكورة من ناحية الشمال لناحية اليمين، وكنا نلاقي صلاح وزيكو بيتطرفوا ناحية اليمين على أساس إن هم يلاقوا حلول ويعرفوا إن هم إيه يدوروا الكرة ما بينهم وما بين بعض. كذلك برضو كنت بتلاقي تريزيجيه واخد الناحية الشمال، وممكن تلاقي معاه إمام عاشور عشان إن هو يحاول يلاقي لعب لنفسه. فكنا بنلاقي إن المنطقة اللي في النص ديت كلها فاضية. فدي قاعدة لازم تاخدها لو لقيت الفريق اللي قدامك بيلعب لو بلوك ومتكتل دفاعيا، فالدور الأساسي هيكون على لاعيبة نص الملعب، بحيث ان هو يحاول يلعب كرة بينية او يلعب كرة خد وهات مع المهاجم او يديلك كرة طولية يضرب بها خط الدفاع. لازم نص الملعب هو اللي يلاقي لك الحلول، هو مفتاح الهجمة. مش هقولك ان مجريات المباراة كلها تبقى من قلب الملعب، اكيد في ادوار للاطراف سواء من عرضيات او غيره، لكن اهم حاجة وانت بتلعب الفرق المتكتلة ان انت يكون عندك نص ملعب على الاقل فيه 2 كويرة. لكن احنا للاسف احنا كنا بادئين بمهند لاشين اللي يعتبر واخد ادوار دفاعية اكتر. عندك اللي كان ممكن بيزيد شوية هو محمود صابر، لكن للأسف احنا ما عندناش اللاعب رقم 10 اللي بيعمل لينك اب مع خط الهجوم. والدليل على كده ان احنا كنا بنلاقي ان نص الملعب كله فاضي، لان زي ما قلت لك قبل كده ان معظم اللعيبه كانت بتتطرف سواء على الطرف اليمين او الطرف الشمال عشان تلاقي حلول. حتى لو على الورق ان صلاح هو اللي بيلعب في المركز ده، فانت كده يعتبر لاغي محمد صلاح. فان انت تحط محمد صلاح في مركز اللاعب رقم 10، انت كده بتخليه يستلم الكورة تحت ضغط فما يقدرش يديك ال10 من 10 بتاعته. خطورة محمد صلاح بتبدأ من حدود منطقة ال18 فيما فوق، غير كده انت بتستهلك اللعب في الفاضي. لكن للأسف أسلوب لعب منتخب إيران المعتمد على الالتحامات البدنية والكرات العرضية بين عيوب منتخب مصر.
ومش معنى ان انا بقولك ان احنا كان عندنا عيوب الماتش اللي فات ان انا بقولك ان اللي احنا عملناه ده مش انجاز. لا، ده موضوع وده موضوع. خلاص احنا عملنا انجاز تاريخي، حققنا فوز في كاس العالم، لكن فعلا احنا كان عندنا عيوب ولازم ان احنا نتداركها عشان الماتش الجاي قدام استراليا. اول عيوب منتخب مصر هي الكرات الطويله وخصوصا العرضيات. ما قدرناش نكسب اي كره هوائيه مشتركه بيننا وبين لاعيبه منتخب ايران. ورغم ان مصطفى شوبير عامل بطولة اكتر من روعة، لكن للأسف برضو ما شفتلوش تفوق ملحوظ في الكرات العرضية. يعني ممكن مثلا تلاقيه ياخد خطوة او اتنين ويحس ان هو طلع بدري فيفضل واقف لان الكرة بتكون بعيدة فما بيعملش عليها تراي، او ان هو يعمل على الكرة تراي في ظل مضايقة من لاعيبة منتخب ايران فما يقدرش يشتت الكرة لمنطقة بعيدة عن حدود ال 18. الحاجة التانية اللي ملحوظة أوي وعايزين ناخد بالنا منها هي متابعة الكرة التانية. لاحظ كده في ماتش إيران مفيش تسديدة أو أي شوطة شاطت على مرمى مصطفى شوبير إلا وبتلاقي خط الدفاع أو أيا يكن المتواجد في منطقة ال 18 مجرد إن هو واقف يتفرج على الكرة يشوف هي هتروح فين. في حين الجانب الآخر لاعيبة منتخب إيران زي ما يكون بيقرأ الهجمة، يعني بيبقى عارف ان الكرة لو اتصدت مثلا هتروح على ناحية الشمال، فبيبقى هو مطرف نفسه ومقدم نفسه خطوتين ثلاثة بحيث ان هو يقدر يستحوذ على الكرة. احنا ما كناش بناخد اي رد فعل غير لما لاعيبة ايران تبدأ تمسك الكرة. وفعلا لو جيت تشوف الهدف هتلاقي ان لاعيبة مصر واقفة تتفرج على الكرة، ما بدأتش ان هي تاخد اي ردة فعل غير لما لاعب ايران استلم الكرة وخلاص راح يشوطها في قلب الجول. ازاي بقى نلعب استراليا؟ زي ما كابتن ابو تريكة قال لك مباراة ايران تعتبر بروفة مصغرة لمباراة استراليا، لان منتخب استراليا برضو بيلعب على الكرات الطويلة المباشرة وبيلعب على الالتحامات ومعتمد على الكرات العرضية نظرا للأطوال اللي عنده. فالمفروض في الكام يوم اللي قبل المباراة كابتن حسام حسن يكثف المجهود شوية على الكرات العرضية، سواء بقى كانت من كرات ثابتة أو من ضربات ركنية. انا افضل ان احنا نبدا بحسام عبد المجيد جنب رامي ربيعه بما انه هو عدى فتره البروتوكول الخاصه باصابات الارتجاج، ولو فتوح هيبقى متاح هيلعب كباك شمال، مش متاح خلاص هنبدا بياسر ابراهيم هو اللي باك شمال. لكن انا شايف ان نص الملعب لازم أن يكون في تغيير جذري، نلعب بلاعب واحد ارتكاز، مروان عطيه قدامه امام عاشور وزيكو، يعني نلعب بمثلث مقلوب عشان نحاول ان احنا نخلق فرص اكتر من القلب. لان انا بصراحة مش عارف مين اللي في منتخب مصر ممكن ان هو يقوم بدور اللاعب رقم 10 او نص الملعب اللي بيعرف يدور الكورة. فيمكن احسن خيارين قدامي هو زيكو جنب امام عاشور. الاتنين دول عالم كويرة، فهتقدر ان هي توزع كرة يمين وشمال وكمان تقدر توصل كرات بينية لصلاح من قلب الملعب. يعني تشكيلتي هيكون في حراسة المرمى مصطفى شوبير ودي مفيش كلام فيها، على اليمين محمد هاني، على الشمال هنشوف لو فتوح متاح تمام، مش متاح خلاص هنلعب بياسر ابراهيم. قلبين الدفاع هيبقى رامي ربيعة وجنبه حسام عبد المجيد. نص الملعب هيبقى مروان عطية قدامه امام عاشور وزيكو. على اليمين هنبدأ المرة دي بهيثم حسن وعلى الشمال تريزيجيه وقدام محمد صلاح. عموما في النهاية دي كانت مجرد رؤيتي بعين المجردة، اتمنى اعرف رأيك في التعليقات وما تنساش تشترك في القناة. سلام.